Bon، انا راني ما نكذبش عليك، راهو juste نعمل هكا بركه، نعمل هكا بركه، اقسم بالله. شوف البنات، اغزر هذيك تغزر لي يحش. دايخين دايخين. والله سامحني يا اختي، هاك pharmacie، زرق زرق عندها ديل الكلب هذيك خطيتي مش هي، امشي. ايه، قل لي، بزوك برشا. برشا، قلت لك juste نعمل هكا، ما نحبش نعاودها لا تمشي تدوخ المراة. قلت لك sinon برجولية صارت لي انا حاجة نحب تقعد معناتها بيني وبينك، نحبها تسجل في التاريخ. ما يصيرش بيني وبينك، ما يفيق بينا حد برا. بي اسمع، انا مرة خويا مشيت باش نعمل قهوه، دخلت الزنقه، تلفت على في بالي معناها braquage ولا بالحق، دخلت نلقى واحد يمشي ورايا بالحق ولحيت ورايا تكتف جمل مع قال لهنا لحيت، فهمتني؟ دخلت الزنقة الاولى، فهمت، نلقاه ورايا، دخلت الزنقة الثانية نلقاه ورايا، قلت شبيه هذا؟ شي براكيك. في بالي بشي براكين، عملت كي دخلت بيه لزنقه واحدة اخرى، يا ودي حسيلو ودرت بيه وسط البلاد، نلقاه ديما ورايا لصقني، هذيك نافارو في راسي. قعدني قلت برا خلينا نتلف الجره، قعدت في قهوه، فهمت يا دي، انا قعدت في القهوة وجي قعد بجنبي، عمل لك شنو؟ تخاف مني؟ تهنى. شوش قال لي؟ قال لي انا راجل وانت راجل صب. والله اقسم بالله في بالي بشي براكيني راهو يا معلم، طلع والله شيء يوقف الراس خويا والله، surtout les fans معناها j'adore، فهمت؟ سولكينغ، dédicace لسولكينغ، dédicace لزهره لمبوبه، فهمتني؟ نهدي لها معناها تحية. عندك شو اسمه الكميتي بوغامله الباش تبجي زاده، يلزم باش تبجي بلا عديوه باش تبجي، فهمتني؟ وتحية للكمي زاده، اللكمي مريض بالاعصاب موشم كولي بالخيط الاخضر مس في اللحم. شنو هذا اللي كنت تحكي فيه؟ عبيت في اللونجل حمام قطع بال coupe-ongles. شو معناه؟ اللكمي. شكون اللكمي؟ هذه اللكمي والله. شكون اللكمي؟ او روشكا معناها يعرف الحقيقة، اللكمي وين وصل؟ لبنان لمصر والله بالحق. شكون اللكمي؟ إيه انا. interview حصري هذا مع سي اللكمي. والله 1 2 3. تمثل انت؟ شنو؟ تمثل؟ عليك. شو تعمل في حياتك؟ والله نعمل رقص فوق الماء، فهمتني؟ ما ترانيش هكا راهو عندي mouvement نعمل. كيفاش؟ وريني الرقص فوق الماء. فهمتني؟ عندي معناها برشا des mouvements، نوريك الرقص فوق الماء. وريني. صوروا هذا عديوه زاد هذا رقص، عرفتك تعب عليه انا دوك اللي هكا وتعطيه ضربه هكا. حاسيلو ليه والله بالحق اختها تفدليك جاوي باهي والله. شو تعمل في حياتك؟ رزين راني في الدنيا، نخدم في التاسعة. قناة التاسعة، ممثل، ان شاء الله تراوني ان شاء الله.